السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وما يخصكم حتى خير يا ربي. اليوم غنشارك معكم هاد الفطائر اللي تيجيو زوينين ساهلين اقتصاديين، كيوجدوا دغيا وما تيديوش ليك الوقت بزاف. درت جبانيه ديال الطحين الابيض الفورص، جبانيه ديال السميده رقيقه ديال الحلويات، معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، معلقه ديال الخميره ديال العجين، والمعلقه ديال السنيده، شوية د الملحة، واحد الخماره حمراء ديال الحلويات، المعلقة الصغيرة ديال الخل. خلطت الخليط بالماء دافي. خلطتها بيديا باش نعرف شحال غيدي ليا ديال الماء على حسب النوعية الدقيق. كاين الدقيق اللي كيتشرب وكاين الدقيق اللي ما كيتشربش. الا درته في الخلاطه البنات ما غاديش نعرف شحال ديال الماء غيخصني. خلطته مزيان بيديا حتى عرفت شحال ديال الماء. درت ليا جوج جبابن ديال الماء، ديك الجبانيه نيت باش عبرت السميده، باش عبرت الماء. الخليط البنات كيجي بحال ديال البغرير، ما يكونش خفيف ما يكونش ثقيل. وسمحوا لي راه انا كنشارك معكم مع الوصفات اللي كندير لوليداتي، ماشي كنعلمكم. وشكرا لكم بزاف، وإلا كيعجبكم المحتوى ديالي وبارطاجيو ليا الى جات لكم على خاطركم، وشكرا لكم. ملي طحنت الخليط خليته 15 دقيقة باش يخمر. الخليط البنات خمر. غادي نزيد ليه الشكلاط ديال كوكيز. الشكلاط ما كنديرو حتى تنبغي نطيب الخليط عاد كنزيد ليه الشكلاط. الا درت معاه الشكلاط من الاول، الشكلاط غادي يذوب، غادي يولي العجينة كحلة، غيولي الخليط كحل، ما غاديش يبقاو ليا الشكلاط زوينين في الفطائر ملي كنطيبهم. كندهن المقله بشوية الزيت وكنخوي الخليط، كنوزعو في المقله، كنخليه حتى تينشف وكنقلبها لجهة اخرى. لكن البنات انا ملي درت الفطائر كنحاول نسد هاد العوينات هادو، حيت ملي كيطيب الخليط ملي كيطيب كيدير الفقاعات بحال البغرير، كنحاول نسدهم باش تجيني الفطائر من جوج جوايه زوينة، باش ما تجيش ليا ما تجيش جهة بحال البغرير وجهه بحال تكون الفطائر وجهه بغرير. كنحاول نسد هاد الفقاعات ديال البغرير، هاد العوينات ديال البغرير كنحاول نسدهم. اللي كتنشف البنات كنقلبها وكندهن ثاني المقله شوية الزيت ولا الزبدة، وكنحركها كندورها بحال هكا باش تقاد فيها الحموريه مزيان، تجي زوينة. ما شاء الله جاو زوينين حتى من الجهة الاخرى اللي قلت لكم باش نحاول. ما نخليش دوك التقابي ديال البغرير باش تجيني الفطائر زوينة من جوج جوايه. اللي كملت البنات كنديروا العسل، شوية ديال الزنجلان، واحد رشيشه ديال الزنجلان اللي حمرتو، كندير الثانية وكندير ليها العسل والزنجلان، وكنستمر حتى تنكمل الفطائر ديالي. وكنتمنى تقبلوا عليا. درت البنات العسل ودرت الزنجلان، استمريت حتى كملت الفطائر ديالي. جاو ما شاء الله ما تشبعوش منهم، زوينين. ديريهم بحال هكا ال goûter ولا الفطور، دغيا توجديهم. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم، وبالصحه والراحة، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف.